فقوع بمعينة عيال حمادي يتصدوا للصاروخ الأول. واحنا بنقول نتنياهو لا هذا زرب دجاج، زرب دجاج والله لو ظلك يضرب صواريخ للصبح. حيوم حمايده ونزل هان هذا كل شيء نزلوا يا جماعة. شباب هاي صاروخ بسحاب يا غيلين، هاي صاروخ وقع هسه بسحاب. هاي ඌව අර එන ඒවට මෙහෙන් ගහන්නේ.